يا ابني انت اصلا تفهم ايه في اي حاجه؟ فاشل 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 فاشل. يقول لك كل اير كونديشن يا دي يا ابن الكلب انت متخيل ايه يعني؟ ايه يلا وايه مال امك انت؟ انت مالك؟ انت مال شكلك؟ وانت مال اهلك؟ انت مالك انت؟ مش شغلتك انت خالص، مش حدتك انت خالص، مش موضوعك انت خالص، مش عارف. طب حياتي لما انا لما حياتي لا صف. دي 4 5 6 7 8 9 10 5 4 4 8 و 5 13 و 4 17 وبعدين يا استاذ، وبعدين يا استاذ صلاح، دي ما بقتش لجنه عندك، دي بقت حاجه على دماغك انت. هو ولا انت في رقبتك بص ولا